اخيرا شباب حبايبي كرام. سمعانين؟ سمعانين ولا مش سمعانين؟ music نار، كل شيء نار حبايبي كرام. كثير متحمس شباب مثل ما انتم شايفين شباب. واخيرا رح احاول احصل على ريو. ريو مين شباب؟ من سكنات Street Fighter حبايبي كرام. كثير متحمس شباب. ريو بالنسبة لي شباب، هذا ال Street Fighter شباب بالنسبة لطفولتنا شباب، يعني عن جد يعني. فوقف music، وطي music، مشان تسمعوني يا الله، مشان يعني حبيبي والله تسمعوني يا حبايبي، حبايبي الكرام ladies and gentlemen. واخيرا شباب يعني خلينا نشغل ال music الثانية شباب. شغل معلم، راح اشتغل حبايبنا مثل ما انتم شايفين يا اساطير. واخيرا رح نحاول نحصل باذن الله تعالى الشباب على ريو، ريو، ريو يا اساطير، رح نحاول نحصل عليه باذن الله تعالى حبايبنا الكرام. بس قبل ما نبلش باي شيء حبايبي، لا تنسوا تصلوا على حبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، ولا تنسونا باللايكات والشيرات والبارتنات يا حلوين. واهم شيء شباب نزلت لكم مقطع صوري على قناتنا الثانية شباب، بتمنى من كل اسطورة شباب يروح يدخل هناك، okay باخر شو وصل 20000 like زي gentlemen، حط لكم كل شيء تحت بالوصف، okay. ولا تنسوا بنفس الوقت حبايبنا الانستغرام موجود على اليمين يا اساطير. okay شباب، صراحة شباب ما انا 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 ما في خلص، انا متحمس كثير شباب. معنا فوق 500 جولة شباب، راح نضرب هدول الموجودين شباب. عندنا هون باسك وايش ولا ما اعرف شو اسمه عليه. المهم حبايبي بدنا نحاول نحصل عليه ونجرب ريو وبس، هون وبس معلم حبيبي والله. let's go. okay وين نبلش؟ okay شباب يلا الان راح نبلش شباب، نضرب 10 لفات لنشوف حظنا كيف راح يكون. نعمل confirm حبيبي والله. ايش هذا؟ okay خلينا نشوف هذا الحدث شو فيه جواهر ما جواهر ولا اشياء. طبعا هذا الحدث شباب موجود كله فيه، يعني ريو كل Street Fighter موجود فيه شباب، من عدا يمكن السيارة ما. طبعا هون شايفين شباب شيء مرتب. طبعا شباب هذا مش بال server MENA، طبعا راح ينزل عندنا بال server شباب MENA عن قريب حبايبي. ليك شباب انا كثير متحمس شباب، كثير متحمس يعني حبيبي والله انه نجرب. اوه حصلنا على الثلجه، حلو حصلنا على الثلجه ladies and gentlemen. راح نجرب الثلجه يا شباب. طبعا هذيك الثلجه شباب نزلت عنا، okay بنعرفها، بس راح نجرب ثلجه ريو شيء اكيد معلم حبيبي والله. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين شباب لازم نشحن جواهر، okay خلينا نشحن جواهر شباب بشكل سريع ladies and gentlemen. حبيبي والله تعال هون، تعال هون معلم، معلم ارسلنا جواهر لهذا الحساب حبيبي والله. ارسل معلم، ارسل، ارسل معلم يا boy، اكيد ارسل. هات لنا شو نعمل refresh. ها وصل جواهر. لا تقولوا لي يكون هكر جواهر، حبيبي والله. okay يلا روح. شو رايك طلع لنا ال skin شباب؟ اوه طلعت الهادوكن، طلعنا الرقصة حبيبي والله. لوز اللوز ولا شيء بيض. لا معلم لا لا ابوس روحك، لا تخلينا بيض، ما طلعنا شيء يا رب. يا اخي وين هالريو؟ وين؟ بدنا الريو شباب، بدنا الريو شباب. تلجت يا اخي، ما بدنا، بدنا الريو skin ريو معلم، الله يرضى عليك. يلا skin ريو شباب. وال الحظ البيض شباب. what is this؟ what is this شباب؟ ايش هذا؟ يا اخي صعب يطلع هذا ال skin ولا شو شباب؟ الغنية ما بدنا الغنية معلم. ايتا وال لا تخلينا لازم نشحن جوهر. هوبا واخيرا. اوه قلبي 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 قلبي. وشباب طبعا شباب skin البنت بنعرفها تبعت الثانية، okay نسيت اسمها، المهم حبيبي والله. بس الريو شباب راح نجربه، حصلنا عليه، okay خلينا نروح ندخل نجربه شباب، نشوف مع بعضنا حبايبي. و يبا let's go ladies and gentlemen. تعالوا هون والله بدنا نفتح كل شيء بنفس الوقت شباب، حبيبي والله بدنا نفتح كل شيء بنفس الوقت. وين نروح؟ ندخل على، تعال نشوف وين بالرسائل عاطينا معلم. خلاص حبيبي والله ندخل على الشخصية شباب. شو عم بيصير؟ حبيبي والله انت معلم، حبيبي والله. تعال نحط له الكلاك، لا نحط كلاش شباب، ريو نحط معه كلاش شباب، يعني بشيء لازم تشكلس. تعال هون خزني معلم. لك شو بقى بدي هذا؟ وين الخزنة؟ تعال هون شباب. الصراحة متحمس كثير، متحمس كثير لافتح الباقة. قول لي هادوكن، هادوكن. طبعا شباب في كثير منكم شباب ما يعني بس فقط اللي لعبان هذه اللعبة شباب ونتفرج هلا افلام كرتون من صغره وكل هالشيء شباب، يعني راح يحس بهالشعور اللي انا موجود فيه حبايبي. تفرج حبيبي والله. هادوكن، شوريوكن. افتح افتح وتثبيت يا زلمة، ندخل نجرب، ندخل نجرب. شو هي؟ اوه عندي بختك لهون معلم. اي والله. تعال افتح هدول كلياتهم، يلا بما اننا احنا هون وهون. افتح الباقات معلم. اوه حصلت على هي كمان حبيبي والله. شباب واخيرا يا سلام عليك. تعالوا ندخل نشوف الثلج يا شباب، راح نجرب الثلج يا شباب. طبعا ثلجة البنت بنعرفها يعني. okay حبيبي والله. وين الثلج يا معلم؟ وين الثلج يا زلمة؟ ليك هي هي yep boy يبا حبيبي والله. طبعا شباب الان صار عندنا ريو وثلجة ريو و let's go to ريو، مو ريو برازيل معلم يعني حبيبي والله، فهمت علي. يلا شباب خلينا ندخل، ندخل تدريب مثل كل مرة شباب، نشوف اللعب كيف راح يكون حبيبي والله. والله شباب يعني عيني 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 يعني شوي شوي يعني عم تحكني حبيبي والله. let's go وريو، ريو موجود معنا الشباب حبايبنا الكرام. ال skin عندنا، الشعرات، الجسم، يعني شباب يعني في منكم راح يقولوا هذا skin خايس، okay؟ في منكم اللي فهماني يكتب لي بالتعليقات، قالوا احنا فهمانك ولا فاهمين شو فاهمين شعورك. okay شباب، بالنسبة ل skin شباب يعني skin مو ضخم، okay؟ نعملكم zoom مثل كل مرة يا ladies and gentlemen. باو يا boy شباب حبيبي والله. okay ضفنا شوية الوان للعبة مشان تشوفوا منيح. okay حبيبي طبعا شباب مثل ما انتم شايفين ladies and gentlemen. بس ثواني، لا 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 طولوا بالك، لا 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 شباب، لا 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 لازم اطلع واحط الرقصة، اقسم بالله شباب حصلنا الرقصة هادوكين وعيت رقصه ريو. طول بالك نحط هدول معلم، هذا غير نرجع على التدريب، انت اخذت التدريب. let's go let's go let's go. جرب رقصه مع الهادوكن، رقصه الهادوكن. تعال معلم، تعال هون تعال هون يا جميل، ابعد ابعد شيل اللاعب يا ولاد. يا سلام يا زلمي يا زلمي، دخيل الله دخيل الله شباب، يا للروعه. ايه تمانو ladies and gentlemen. يلا شباب ندخل نشوف شو. طبعا رح اخذ sniper، okay بما انه عندي هون sniper رح العب بال sniper. okay نروح ندخل بال sniper شباب، نبربر جد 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 ابو جدو. روح لازم بوش، خلينا نجرب. لا لازم headshot شوي، نجيب headshot ات فيها معنا شو هي. تعال يا جميل، حتى عندنا sniper street fighter مع بعض معلم. يا سلام عليك حبيبي والله. هي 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 طول بالك يا وسيخ، طول بالك سلطان. يا وسيخ. okay ladies and gentlemen let's go. تعال تعال ابلع ابلع اللوبي على اللوبي على اللوبي. تعال تعال. هي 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 معلم حبيبي والله، طولنا بالك معلم. لا لا ما كيف ما تقدر الوسيخ؟ خرب بيت انتو. تعالوا يا اخي شو لا لوبي. يا اخي وقف جنبه يا زلمة، دبوخنا يا زلمة اقسم بالله. شو تعالوا تعالوا. لا اللوبي، يلا على اللوبي على اللوبي. ريون يا ولد ريون هدوك. لا bro لا bro لا bro لا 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 والله كفو عليه جدي والله. okay تعال شوف هذا يا زلمة، شوف يا وسخ، ليش ما تضرب هذاك؟ ليش تضربني انا؟ يا زلمة اجت طلقه على هذيك العين. هدوكن بم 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 بم. حبينا نرقص ونعمل الهدوكن على نفس الوقت. ساعة بس. اللوبي ولك. خلاص شباب هذا اللوز اللوز انت مانو يا boy حبيبي والله. يكفي شباب. هيك جربنا الريو. okay صراحة كثير متحمس لينزل عندنا كمان بال server يا اساطير، يعني باقي له تقريبا مثل كم يوم. okay نحاول نحصل عليه، حابب اجرب عليه لما نحصل. هون ما حبيت يعني احط راس ساكورا، بس هون ما اقدر احط راس ساكورا شباب، لهيك بس ينزل بالحدث عنا نحط له راس ساكورا ونشوف الوضع كيف راح يكون حبايبي. وتعطينا رايكم بالتعليقات ladies and gentlemen. ان شاء الله انبسطتوا معنا بهذا المقطع. بنشوفكم مقاطع جديدة يا اساطير. So thank you so much للمشاهدة حبايبنا. لا تنسوا تشاهدوا الفيديو بالقناة الثانية. okay روحوا، حطيت لكم اياه كل شيء هون وهون معلم، ما عليك انك تروح تضغط وتروحوا تشوفوا شباب مقطع لوز اللوز. بتمنى كل اسطورة يروحوا يشوفوا يا حبايبي. بشوفكم على خير. Thank you for the watching. See you see you see you عن قريب. اعتقد راح نشوفكم عن قريب، شو راح نرجع لكم عن قريب. Okay ciao ciao حبايبي.